المغربية، المرأة المغربية محظوظة، لأنه كثيرا ما يقال بجانب أو وراء كل رجل عظيم امرأة. أقول بجانب كل امرأة ناجحة رجال، ولنا الرجال. والمرأة المغربية محظوظة لأنه على رأس هؤلاء الرجال رجل عظيم وراع أمين، حامل للمرأة ومحامي لها، فلنفتخر بذلك. يقول الشاعر: إنما النساء رياحين خلقن لكم، ومن منكم يكره شم الرياحين.